سلامات عنا بالليل سبورت ساعتنا قريبنا لنا فلما بريمير ليج إثيوبيا مبل 32 سومن قطمات بريمير ليج إثيوبيا تقاتلهم تقايدم كانت مقالة 7 عندرتا نتبت مقالة وسلام مس إثيوبيا بنا قطمات زكايدت كانت مقالة 7 عندرتا حدنا حد بزخونه وصيت صوت عزازيما فلما اندال عبد الغنيان غانتا إثيوبيا مدن اب مبل 67 دقيقة شوت تنتوصر برهان ادم دما غانتا مقالة 7 عندرتا كبار سعرتنا كفتلا مالت وين معرض تفلاليت لا نتويا مبل 84 دقيقة اقصيرهم غانتا مقالة 7 عندرتا 30 حد نتوي بمحزون ابتزن ورتو مبل 19 درجة تقمطلا نزرا مولو بوانا سلطان نزغوصرت غانتا مقالة 7 عندرتا اب زترف واقت تشدشت صوتاتات توسن لوطتات انتزيمتيام حدغا مراد كبزلون عبيت غانتاتات غانتا إثيوبيا مدن ب41 حد نتوي ابي تشعي درجة تقمطا زلا غانتا مخانا وني فلت ابي كالوت قطمات تليق إثيوبيا مدن شجر كتما زرخوال صوتا بعوت غانتا إثيوبيا نقد بنك كلتن حد انتزازم على تقدم والوال يونيفرسيتي عدغرات مس إثيو إلكتريك فاسيل كنما دما مس ادما كتما قطمن كايدين ስቃሴው ላይ ፍሬ ለማፍራት ጥረት የሚያደርገው ግን እሱ የሚያሻማቸው የሚነሳበት ጉዳይ አይደለም እስከ 38ኛው ሳምንት ሰጋኝ ጥሩ አቅርቦት ነው ምናልባት ጎል ተቀይሮ የገባው ብርሃኑ አዳሙ የጎሉ ባለቤት ነው አስገራሚ አጋጣሚ ቀያሪዎቹ ውጤት አምጥተዋል ብርሃኑ አዳሙ ሳጥን ውስጥ ተጨራርፎ የመጣውን ኳስ ነው በግሩም ሁኔታ አቡበከር ኑራ መረብ ላይ ማስቆጠር የቻለው ፍሬዘር ካሳ ነበር የመጀመሪያው ኳስ ግጥማትስ ፕሪሚየር ሊግ ኢትዮጵያ ዛዕመት ንኸዛዘሙ 6 ጾታታት ጥራሕ ተሪፍወሎ ጋንታ ምደገነ ሽረ ኣብ ሊግ ንምጽናሕ ድማ ቀጸልቲ ተካይዶም ግጥማት ኣትዮም ወሰንትዮም ያሬድ ገብረ እግዚአብሔር ዳሲስወሎ نخزازم مرها قبري شدشة صوتها استرفو قطمات السبي بريمير ليج إثيوبيا دوم عمت بزح غانتات ناب عيسرا عبيو تحت عقمي آرين زوردا غانتات دما قطرن ناب 4 كب مبالو فتان غير ويم زاقيد 30 كلتن قطمات زكايدت غانتا مدرغنت شره 8 عاوت طرح بمزغاب 10 تخلت غزا معره 10 تخلت غزا دما سعرته غاطيموا ب 36 نطبي اب حدغا مراد تركب تعتمد شبكت ساتو من الباب بدقامي جول بدقامي متال شره ابزوم زكايرتهم 30 كلتن قطمات 20 جول كتقطر كلا 27 دما تمزغيوا 7 عدا جول تشكيمالم كابتوم جولات بفلاي زحلف سمون بادما كتما زتقطرو 4 ازيوم زخودن نتا غانتا غعزا زحرفوفن نيروم تحتي اكاب زلوا غانتاتون فلليا تحت مخانو سقات مراد نخزايد غير ويركب بدقيقة لجنة ثلاثية مكرا يورو مربنا زيتوتال بأسلطاني دانيال صحينا تمرحت ودرات زعمت تقط زلام درجنة الشرة توت زبل عقمي إن رأيت زغطلت كوينا معرن سعرة نزبزحو وصيت ناب لعلو هيلك يوردا فرحي دقفتايم اب سبي بريمير ليج إثيوبيا زلوا صانحتن موسان عد مشدش صوتا طرح زلوا شرة بشمكت غوغسا دانيال دارجين ابيل ماموشن زمرح زنبره وحدت ماخل متقعن تاغانتا نابتي اب وسن صوتا تراي زنبره من باب اندحردا تمليسو نتوم قطمات نمسغار حاجاز كونايم دانيال دارجين ابتوم استرفو قطمات نشامبيونت تنحن حزلا نقلي عرسي اب حدقا مراد زركبا غانتات هاديا خوسانا 40 منጭ ከተማ ቅዱስ ጊዮርጊስን ኢትዮጵያ መድንን ትረክብ ዛጋንታ ቀጥታው ንሕን ሕዘለዎንን ንዘይ ሙራድ ጻውታን ምዃነን ፈታን ግዜ ጽበያም ኣብ መወዳእታ ሰሙን ድማ ነታ ካብ ቀርባ ግዜ ናብዚ ውስን መምሓሽ ተርዘላ ሸገር ከተማ ትገጥም ምድረገነት ሽረ ክልተ ተኻታል ዓወት ብምዝጋብ ጥራሕ ሓፍ ኣብ ትብለሉ ፕሪሚየር ሊግ ኢትዮጵያ ምድረገነት ሽረ ኣብዞም ግጥማት ተመዝግቦ ውጽኢት ልዑል ጥንቃቄ ዝጠልቡን ወሰንትን እዮም አቤል ማሙሽ አቤል ማሙሽ سبورت ساعة تبزازيمنا سلت سنة مكتالكم مزينة نمسكن هنكم معاملتي